صلوات الدهطية. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب. اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب. اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب. اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب. اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب. اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب. اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب. اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب. اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب. اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب. اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب. اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب. اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال،
طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب، اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب، اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب، اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب، اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب، اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب، اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب، اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب، اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب، اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب، اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب، اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب، اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم، لاهوت الجمال ناسوت الوصال، طلعة الحق كثوب إنسان، الأزل في نشر من لم يزل، في قاب ناسوت الوصال الأقرب، اللهم صل به منه فيه عليه وسلم.
اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان
الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم.
اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان
الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم.
اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان
الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم لاهوت الجمال ناسوت الوصال طلعة الحق كثوب إنسان الأزل في نشر من لم يزل في قاب ناسوت الوصال الأقرب اللهم صل به منه فيه عليه وسلم.